अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज हम सूरतुल बकरा का सबक नंबर 5 पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मुम बुकुमुन उमियुन फहुम ला यरजिऊन। सुम्मुम बुकुमुन उमियुन फहुम ला यरजिऊन। औ कसय्यिबिम मिनस समाइ फीहि ज़ुलुमात। औ कसय्यिबिम मिनस समाइ फीहि ज़ुलुमातुन वरअदुन वबर्क़। ظلماتٌ ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. من الصواعق حذر الموت. والله محيط بالكافرين. والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه. كلما أضاء لهم مشوا فيه. وإذا أظلم عليهم قاموا. وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. إن الله على كل شيء قدير. إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا. الذي جعل لكم الأرض فراشا. فراشا والسماء بناء. والسماء بناء. وأنزل من السماء ماء. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون صدق الله العظيم.